أفرجت إيران عن ناقلة نفط كورية جنوبية وطاقمها بعد حوالي 3 أشهر من احتجازها بسبب تلوث نفطي مزعوم. ويذكر أن القوات الإيرانية كانت قد احتجزت يوم 4 من يناير الماضي ناقلة النفط الكورية الجنوبية MT هانكوك كيمي وطاقمها في المياه القريبة من مضيق هرمز بدعوى تلويثها للبيئة البحرية. الاستيراد، وهي تريد ابتزاز كوريا الجنوبية لأجل استيراد النفط أو غيرها. وكان على متن ناقلة النفط 20 بحارا، من بينهم 5 بحارة كوريين جنوبيين منهم القبطان، و11 بحارا من ميانمار، وبحارين أندونيسيين وآخرين من فيتنام. ونقلت وكالة يونهاب الكورية الجنوبية عن وزارة الخارجية في سيول قولها إن السفينة وعلى متنها قبطان و12 آخرين من أفراد الطاقم غادرت إيران صباح اليوم الجمعة. وأعلنت وزارة الخارجية الكورية الجنوبية أنه تم الإفراج عن السفينة الكورية وطاقمها التي كانت توجد في ميناء في بندر عباس بإيران، وأفادت بأن قبطان السفينة وطاقمها بصحة جيدة. وغادرت السفينة إيران في غضون الساعة 10:20 صباح اليوم بتوقيت كوريا. وتأتي الخطوة وسط تكهنات بأن طهران وسيول ربما أحرزتا تقدما في ملف الأموال الإيرانية المجمدة لدى كوريا الجنوبية بموجب العقوبات الأمريكية البالغة 7 مليارات دولار. وطالبت إيران مرارا بالإفراج عن أموالها المجمدة في كوريا الجنوبية إضافة إلى 3 مليارات دولار في اليابان، لكن سيول قالت إنها لا تزال بحاجة لمناقشة الأمر مع الولايات المتحدة الأمريكية، إلا أن طهران نفت أن يكون احتجازها للسفينة في 4 من يناير بدعوى تلويث البيئة مرتبطا بالنزاع المذكور. وسعى مسؤولون إيرانيون إلى إيجاد طرق لفتح قنوات تسمح لطهران باستخدام الأموال المجمدة في كوريا الجنوبية واليابان لشراء السلع الإنسانية. ويذكر أن الولايات المتحدة أعادت فرض العقوبات على إيران في عام 2018 بعد أن سحب الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب واشنطن من الاتفاق النووي الذي أبرمته طهران مع 6 قوى كبرى في عام 2015.